السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال لا كونطابيلتي جينيرال ديال السيمستر 2 اللي غادي ندير فيه الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال السيسيون نورمال ديال البروف بومسكا الخاص بكلية الاقتصاد أكادير، بعد ما درت ليكزامان ديال البروف أبريان، ديال البروف إبراهيم العبوبي، ديال البروف محمد العبوبي. دابا باقي لينا آخر أستاذ بالنسبة الاساتذه اللي كيقريو الماده ديال لا كونطابل جينيرال في السيمستر دو بجامعه بن نزار اكادير هو الاستاذ مصطفى بومسكا. دونك على بركه الله نبدا الكوريكسيون ديال هاد ليكزامان هذا، ونتمنى انكم تستافدوا من هاد التصحيح هذا، وفي الراتراباج ان شاء الله تجيبوا دي بون نوت. دونك على بركه الله نبداو باكزيرسيس. دونك عندنا l'énergie industrielle a réalisé au cours de l'exercice 2017 les opérations suivantes. Donc on a l'entreprise industrielle A اشنو دارت؟ Donc vendre le 6/1 2017 vendre produit fini au client B montant brut 170,000 درهم، remise 10%، escompte 5%، TVA 20%، facture numéro A 290. Le tiers de cette facture est réglé par la lettre de change numéro 1. Le tiers est tout le tiers à échéance le 28/2/2017 et le reste par lettre de change numéro 2 échéant le 34/2017. Donc على بركة الله نبداو بهاد الفاكتور الأولى. دونك غنديرو الفاكتور. دونك عندنا المونطون بريت هو المونطون بريت عندنا 170,000 درهم. دونك عندنا واحد الروميز ديال 10%، روميز 10%. دونك غنجيو نحسبو الروميز، غنشدو 170,000 نضربوها في 10%. دونك إلا ضربنا في 10% غتعطيني 17,000. دونك الروميز ريديكسيون كيتنقص. دونك إلا نقصنا الروميز عطينا النت كوميرسيال. نت كوميرسيال 170,000 ناقص 17,000 اللي هي 153,000 درهم. دونك ابخي عندنا اسكونت ديال 5%، اسكونت دو 5%. غنجيو نحسبو الاسكونت 153 في 1000 درهم ضربها في 5% عطيني 7,650. دونك الاسكونت يتنقص ريديكسيون. دونك نقصنا الاسكونت عطينا النت فينونسي. دونك النت فينونسي 145,350. دونك من بعد كنحسبو التيفيا، التيفيا ديال 20%. دونك التيفيا ماجوراسيون كتزاد. دونك غنشدو 145,350 نضربها في 20% غتعطينا 29,070. ابخي غنزيدو تيفيا باش نحصلو على النت ا بيي تي تي سي، نت ا بيي تي تي سي. دونك إلا جمعنا 145,350 زائد 29,070 غتعطينا 174,420. دونك دابا بالنسبه لهاد لا فاكتور غادي نديرو لها الكونطابيليزاسيون في الجورنال. الا جينا نديرو لها الكونطابيليزاسيون ديالها في الجورنال، دونك هادي اوبيراسيون ديال الفونت، لان اونتربريز قال لك لنا شنو قال لنا لونتربريز فون دو مارشون برودوي فيني، يعني اوبيراسيون ديال الفون ديال برودوي فيني. دونك غنديرو هنايا عندنا فون دو برودوي فيني. دونك الفونت كان سميتو دونك كان اكريدي، لانه قال لي ليتر دو شونج داكشي. دونك كان اكريدي يعني خاصنا نديرو كليون ابخي عاد من بعد كنديرو لا كرياسيون ديال لي فيت كوميرس. دونك هنايا غنديرو عندنا فون دو مارشون فون دو برودوي فيني كتكون في الكريدي، فونت دو برودوي فيني. عندنا التيفيا غتكون ايطا تيفيا facturé
دونك عندنا اش عندنا البايمون اكريدي يعني بلي تشونج يعني غنديرو كليون، ولكن ابخي غنديرو لا كرياسيون ديال لي فيت كوميرس غنديرو كليون بعدا بالكريدي بالكليون. وعندي اسكونت غادي يكون اسكونت اكوردي لان هذا فونت ديما الفونت كيكون اسكونت اكوردي. اسكونت اكوردي بالنسبه لي مونطون الفون دو مارشان البرودوي فيني كيدخل بالنت كوميرسيال 153000 درهم 153000 درهم. عطيت التيفيه كتدخل بالتيفيه 29070 هذه 153000. الكليون بالنت ا بي 174420 174420. بالنسبه اون فا ليسكونت هو القيمه ديال الاسكونت ها هي 7650. دونك هذا هو. شوف كنشوف دابا ابخي قال لك ان هاد الكليون هاد الفون دو برودوي فيني اللي باعوهم بالكريدي تيرو عليهم دو ليتر دو شونج. دونك غنديرو لا كرياسيون دو لي ديال لي فيت كوميرس. لا كرياسيون دو لي فيت كوميرس يعني غادي يكون هنا عندنا دو زيفي دو كوميرس. عندنا واحد الافي دو كوميرس نيميرو 1 وافي دو كوميرس نيميرو 2. دونك هنا غادي تكون عندنا نديرو لان دونك غنديرو كليون effet à recevoir رقم واحد وكليون effet à recevoir رقم جوج. وعندي نكريديتي والكون ديال كليون. هذه الاولى هذه الثانيه. دونك القيمه ديال الكليون كنتسالوه 174420. دابا هاد الكريونس اللي كنتسالو هاد السيد حولناه ليغ دو شونج. قال لك لو تيير تولوت هو لو تيير دو سيت فاكتور اي ريغلي باغ ليتر دو شونج نيميرو 1. لو تيير هو هذا هاد كليون ايفي ا ريسيفوار نيميرو 1. دونك غنشدو هاد المونطون نقسمو على 3. الى قسمنا على 3 عطينا 58140. دونك داك جوج الثلثين اللي بقى تشد غير هذا ناقص هذا شحال بقات 116280 116280. دونك هذه هي الطريقه ديال لا كرياسيون ديال لي فيت كوم دو زي فيت كوم. دابا نمشيو نشوفوا نجاوبوا على لي كيسيون الاولين. دونك بور كونطابيليزي لا فاكتور ا 290 ديك الاولى. دونك شنو كنديروا لا فاكتور الاولى. دونك واش اون ديبيت اشا دو مارش. هذا شنو عندنا قلنا فون دو برودوي فيني. قلنا فون دو برودوي فيني يعني ها هي يعني سي صحيحه. قلنا ها رجعوا للبال قلنا كان كريديتيو فون دو مارشاندي فون دو برودوي فيني و ايتاتيفيا فاكتيرو كان ديبيتي كليون اسكونت اكوردي. دونك ها هي اون ديبيت كليون 174420 والاسكونت داك لي مونطون اللي خرجوا لينا ها هما 174420 واسكونت اكوردي 7650. فون دو برودوي فيني 153000 وايتاتيفيا فاكتوري 29070 كيتكريديتا. داكشي نيت اللي خرج لينا ها هو نفس داكشي اللي خرج لينا. دونك نمشيو دابا للكيستيون. دونك هنايا بي سي نشوفو الكيستيون 2. Le règlement de la facture A290, le règlement de la facture A290 est comptabilisé de la façon suivante. Le règlement n'est qu'un par effet de commerce. Le règlement qu'un par effet de commerce. قلنا شنو كنديرو كنديبيتي هاد الكليون يفي ريسيفوار ب 150140 وكنديبيتي كليون يفي ريسيفوار ب 116280 وكنكريديتي كليون 174420. دونك هادشي اللي عندنا هنايا. دونك يعني الجواب الصحيح هو الجواب الصحيح هو هي دي. ها هي دي. ها اون ديبيت كليون يفي ريسيفوار 150140 الاولى وكليون ايفي ا ريسيفوار 116280 116280 الثانيه وكنكريديتيو كليون ب 174420. دونك هذا هو الجواب الصحيح هو دي. دونك الكيستيون الاول بي سي الكيستيون الثاني دي. دابا نشوفوا الكيستيون سويفونت. لوبيراسيون سويفونت قال لك le 27/1/2017, la lettre de change numéro 1 est endossée à son fournisseur. C'est l'endossement. Donc, l'entreprise date l'endossement. Je n'ai pas l'endossement. Il y a date l'endossement. Donc, endossade la lettre de change numéro 1. Donc, l'endossement, je ne sais pas dire l'endossement. L'endossement,
كنديبيتيو الكونت ديال الفورنيسور وكنكريديتي كليون افي ا ريسيفوار. شمن افي رقم واحد لي تشونج رقم واحد، شحال لا فالور نومينال ديالها 58140 نفس المونطون 58140 150140. دونك هذه الطريقه كنديرو في لوندونسمون. دونك نجاوب على السؤال. دونك pour l'opération de 27.1 on comptabilise quoi قلنا كنديبيتي الفورنيسور كنكريديتي كليون يفي ريسيفوار 150040. دونك الجواب الصحيح هو دي هو السي عفوا هو السي. On débite fournisseur 58140 et on crédite client et fait recevoir 58140. دابا نشوفوا l'opération suivante. L'opération suivante هي ديال donc l'autorise de la lettre de change numéro 2 présentée à l'escompte au prix de sa banque. taux d'escompte 7%, les frais de banque 120 درهم. دونك هنايا غادي نديرو عندنا واحد ليسكونت ديال لي فيت كوميرس، ليسكونت ديال لي فيت كوميرس. دونك لونتربريز دارت اسكونتات لي ليتر شونج نيميرو 2 لي فالور ديال المونيال ديالها ب 16280. اما لي ليتر شونج الاولى راه داروا لها الاوندوسمون، الثانيه داروا لها الاسكونت. دونك لو طو ديسكونت 7%. دونك نحسبوا نديروا دوك لي كالكيل اللي كنديروا ديما، نحسبوا لي زاجيو، نحسبوا الاسكونت اكسيتيرا. دونك على بركه الله. دونك اول حاجه نبداو نحسبوا الاسكونت بيان سور اسكونت اور تاكس. كاين كيساوي لا فالور نومينال الاف الثاني ها هو 116280. دونك 116280 كنضربوها في لوطو ديسكونت راه قالوا لي هو 7%، وكنضربوها في النومبر دو جور. بالنسبه للنومبر دو جور راه هو مناش من لا دات دو لا روميز ا ليسكونت، ها هي من 13/7 من 13 جوج حتى 30 في شهر 4. ها هو من 13. دونك من 13 2 جيسكا 30 شهر 4. شحال من جور هذا؟ شحال من جور؟ دونك دابا هاد البروف هذا كيفاش كيخدم؟ الطريقه باش كيخدم هو كيخدم ماشي بحال لي بروف الاخرين، كيخدم بلاني سيفيل ماشي بلاني كونطابل، كيخدم بلاني سيفيل. يعني شهر جوج شحال فيه؟ شهر جوج فيه 28 يوم، يعني من 13 حتى 28 شحال من نهار هذاك؟ فيه 15 جور. ها هو شهر جوج 15 يوم زائد شهر 3 شحال فيه؟ 31 يوم، وشهر 4 شحال فيه؟ 30 يوم. كنحسبوا عند 30. الا جينا حسبنا 15 31 هي 45 و30 عفوا هي 46 و30 هي 76. دونك النومبر دو جور هو 76 جور. 76 جور هذا هو النومبر دي جور 76. دونك نضربوها في 76 نقسموها على 36000. دونك الا جينا حسبنا الاسكونت اور تاكس يخرج ليا 117018.36. دونك هذه هي. ابخي كنجيو كنحسبوا التافيا. التافيا هي كنشدوا الاسكونت 117018.36 كنزيدوا ليها لي كوميسيون لي فري سميتو ولا لي فري ولا لي كوميسيون ولا سيرفيس بونكير اللي هو 120 درهم راه معطيه. هي ها هما هادوما لي كوميسيون بونكير ولا سيرفيس بونكير 120 درهم اور تاكس. والتي في راه معروفه هي 10%. نضربها شدوها جوج جمعهم كنحسبوا التي في. التي في هي 10% ديال هاد الشيء جوج. الا جينا حسبنا التي في نلقاوها 183.34 183.84. من بعد كنحسبوا الاجيو تي تي سي. دونك الاجيو تي تي سي هو الاسكونت 1718.36 كنزيد ليها 120 ديال السيرفيس بونكير ولا كوميسيون بونكير وكنزيدو التي في اللي حسبنا 183.84. دونك
إلا جينا نحسبوا الأجيو غنخرج لينا 2022.2. دونك غنحسبوا دابا لا فالور اسكونتي. لا فالور اسكونتي هو داك الشيء اللي كيخلص لا بنك الكليون هاد لونتربريز هذا. لا فالور اسكونتي هو الفالور نومينال ديال لي في 116280 كنقصوا منه هاد الاجيو هادو 2022.2 دونك كيخرج ليا 114257.8. دابا نشوفوا لا كونطابيليزاسيون ديال هاد الشيء. كونطابيليزاسيون كيفاش كتكون؟ دونك كنديبيتيو الكونت ديال لا بنك، كنديبيتيو الكونت ديال انتيري بانكير sur opération de financement, كنديبيتي سيرفيس بانكير، كنديبيتي état TVA récupérable sur charge وكنكريديتي الكونت ديال كريدي ديسكونت. دونك هادو هما لي زيكريتور كونطابل اللي كنديرو. بالنسبه لي مونطون لا بنك كيدخلوا الفالور اسكونتي اللي هي 114257.8 هو لا بنك. انتيري بانكير زوبيراسيون فينانسمون هو الاسكونت 1718.36 1718.36. سيرفيس بانكير هو الكوميسيون بانكير ولا الفري 120. تيفيا هي ديك التيفيا اللي حسبناها قيله فيها 183.84. اي اونفان الفالور اي كريدي ديسكونت راه هو الفالور نومينال ديال لي فيه هو 116280. دونك هادو هما لي زيكريتير كونطابل. دابا نشوفوا لي كيسيون نجاوبوا عليهم. نبداو بكيسيون 4. دونك لوبيراسيون دو 13 اي كونطابيليزي كوم سوي. لو 13 داكشي ديال الاسكونت. قلنا شنو كنديرو؟ قلنا كنديبيتيو الكونت ديال لا بنك، كنديبيتيو لو كونت ديال لا بنك. بالنسبه لهاد لوبيراسيون تنتكلموا حنا دابا. المهم بالنسبه لهاد الشيء اللي درت انا هاد لي زيكريتور كونطابل راه ديال لو 14 2 ماشي لي 13 2 لانه الا جيتو تلاحظوا امتى كنديروا لا كونطابيليزاسيون ديال لوبيراسيون ديسكونت؟ lorsque l'entreprise reçoit le bordereau d'escompte. هي ما شدوا لو bordereau d'escompte تاع لو 14 2 يعني هادشي واخا عطاني هاد لي كالكول راه ما كيتكونطابيليزاش. دونك يعني ان كيسيون نيميرو 4 هاد الكيسيون نيميرو 4 يعني هو راه قال لك لوبيراسيون دو 13 2. لو كان قال لكم لوبيراسيون دو 13 4 لو قال لكم 13 4 ديك الساعه هي غادي تختاروا هاد بي غديروا لا بنك سيرفيس بانكير انتيغي بانكير ايتاتي اكسيت كريدي ديسكونت. ولكن هو قال لكم لو 13 2 وحنا كنعرفوا ان لا كونطابيليزاسيون ديال ديسكونت كتكون حتى لا دات اللي داروا فيها لو ريسيفوار دو لا بورديرو ديسكونت. دونك غنديروا دي اوكين ايكريتور كونطابل لان ما كنكونطابيليزا حتى في لا دات اللي كتكون فيها لو ريسوا دو بورديرو ديسكونت. يعني هادشي ما يتكونطابيليزا حتى لو 14 3. ودابا لا فالور ديسكونت اسكونت لقينا فيها 1718.36 هي كاين هنا. دونك التيفيا ابخي ليسكونت لا فالور دو كونت بنك. لا فالور دو كونت بنك هذاك لا بنك شنو هو المونطو اللي كنديرو في لا بنك؟ راه حسبنا 114257.8 114257.8 هي بي صحيحه. شحال لقينا في التيفيا؟ التيفيا لقينا فيها 183.84 هي التيفيا. لاحظوا التيفيا لقينا فيها 183.84. دونك يعني ان الاجوبه الصحيحه هما بي اي سي. دابا نشوفوا ابخي لي كيستيون سويفون. نشوفوا دابا لوبيراسيون ديال لو 26 2. Le 26 2. Le client B informe son fournisseur A de son incapacité de paiement de la lettre de change numéro 1. Ce dernier décide de lui avancer la somme nécessaire par chèque bancaire et reçoit en contrepartie la lettre de change numéro 6 comprenant
autre que la somme due, les intérêts de retard de 8%, l'échéance le 31/5/2017. Donc, il y a les clients, هذيك تعرفوا أن la lettre de change numéro 1 راه déjà endossات. Donc, ولا دات ديال l'échéance ديالها 28 شهر 2. دونك هاد الكليان هذا ما قدرش انه يخلص هاد يغيغلي هاد لا ليتر دو شونج. دونك إلا دوموندي اش واحد لافونس دو فون من عند الفورنيسور اللي هو لونتربريز اندستريال ا. دونك اللي عطاتو واحد لافونس دو فون باش يمشي يخلص داك السيد اللي دار عنده لوندوسمون باش يمشي يخلصو وتيرات عليه واحد ليتر دو شونج جديده. دونك حنا نشوفو كيفاش كنديرو باش على بركه الله غنبداو نخدمو. دونك اول حاجه كنديرو لافونس دو فون. كيفاش لافونس دو فون؟ اول حاجه خاصو البايمون لونتربريز غادي تخلص هذاك الكليان تعطيه واحد لافونس دو فون. دونك غادي ديبيتيو الكون ديال الكليون وحنكريديتيو الكون ديال مثلا لا بنك على حسب الطريقه باش نخلصوا لا بنك. دونك شنو نديرو المونطون ديال لي فيت كوميرس اللي هو 58,140. دونك هذه اول اوبيراسيون كدار هي ديال لافونس دو فون. نشوفوا الجواب عليها شوفوا واش كاين السؤال. دونك ها هي. Donc le 26 dit la difficulté de paiement de B à résolu par une avance de fonds qui est comptabilisée de la fonction suivante. Donc on a crédité ou la banque, on débité client, on débité au client, on crédité ou la banque. Aya débité client et crédité la banque. Yes, qu'est-ce qu'il dit? 150,140, 150,140. Donc مفهوم. Donc après نشوفوا الطريقه ديال لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لي فيش جديد. خصني تيريج ايفي جديد. دونك انا غنحسب عليه لي زانتيري دو روتار، يعني نحسبوا هذوك لي زانتيري دو روتار اللي هما انتيري برودوي اسيميلي اي بي ا. كيفاش كتحسب؟ كنشدوا لا فالور نومينال ديال لي في 58,140 كنضربوا في لوطو دو روتار. لوطو دو روتار راه معطي ليا هو 8%. هو لوطو دو روتار 8%. ودونك نومبر دو جور هما لا دات دو ليشيونس القديمه اللي هي 28 جوج من 28 2 جيسكا اش جيسكا لا دات جديده 31 5 دونك 28 بجوج يعني غنبداو يعني هذا ما فيه والو 28 اخر نهار ما محسوبش يعني 31 يوم ديال شهر 3 30 يوم ديال شهر 4 و 30 يوم ديال شهر 5 يعني المومبر دو جور هو 92 جور. دونك 92 جور دونك غنضربوها في 92 ونقسمو على 36,000. دونك الا جينا حسبنا غتخرج لينا 1188.64. من بعد كنحسبوا التيفيا ديال لي زانتيري، والتيفيا هنا راه 20%، معروفه انها 20%. دونك التيفيا غنشدو هاد 1188.64 نضربوها في 20%. دونك عطاتينا 237.73. دونك لا فالور نومينال 2 ديال لي في جديد. دونك قلنا كنشدو لا فالور نومينال 1 اللي هي 58,140 ماجوري دي زانتيري دو روتار تي دي سي. لي زانتيري دو روتار تي دي سي هما هاد الانتيري اي برودوي اسيميلي بليس لي تي في. دونك يعني 1188.64 بليس 237.73. دونك فالور نومينال 2 إلا جينا حسبنا دخل لنا 5,900 تخرج لنا عفوا 59,566.37. هادشي اللي تخرج ليا فيها. دونك بالنسبه لا كونطابيليزاسيون ديال هادي كيفاش كتكون؟ دونك
كنديبيتيو الكونت ديال الكليون effet à recevoir كنكريديتيو الكونت ديال الكليون كنكريديتيو intérêt et produit assimilé وكنكريديتيو TVA facturé état de TVA facturé. بالنسبة لي مونطون كليون effet à recevoir كيدخل بالفالور نومينال الجديدة 53566.37. بالنسبة للكليون كيدخل بالفالور نومينال القديم يعني لافونس دو فون هاد لافونس 58140. اي بي داكشي ديال لي زانتيري دغوط على حسبنا 1188.64. وبالنسبة للتي في راه هي هذيك اللي حسبنا 237.73. دونك غنمشيو نجاوبو على لي كيستيون كونسيرن هاد لي. دونك لا كونطابيليزاسيون دو لا نوفيل لتر دو شونج قلنا شنو كنديرو؟ قلنا كنديبيتيو الكون ديال الكليون effet à recevoir. دونك كنديبيتيو الكون ديال الكليون effet à recevoir ب 53566.73 عفوا ها هي. شوفوا دي ريبونس دي هي الجوست ها كليون effet à recevoir ب 53566.73 داكشي اللي لقينا. وكنكريديتيو لي زوطخ اللي هما كليون 150140 انتيغي برودوي اسيميلي اي بي 1188.64 ايطا تي في فاكتوري 237.73. دونك الجواب الصحيح هو بي. مفهوم؟ دابا شوفوا لي كيسيون سويفونت. دونك نشوفوا l'opération suivante هي لو 10/6/2017 acquisition d'une installation technique à crédit dans 8 mois. Prix d'acquisition TTC 300,000 dirhams, frais d'installation TTC 60,000 dirhams et les frais de transport facturés par le fournisseur TVA 20%, 20,000 dirhams. Donc cette installation est mise en service le 10/7/2017 et il a amorti linéairement sur 5 ans. Donc أول حاجة قال لك calculer la valeur d'origine ديال هاد l'installation technique. دونك بالنسبه لا فالور دوريجين ديالها اور تاكس بيان سور شنو كتساوي؟ لا فالور دونطري هي لا فالور دوريجين بحال كنقولوا فالور دونطري بحال كنقولوا لا فالور هو لي بري داكيزيسيون ولكن لي بري داكيزيسيون ولكن بالاور تاكس لان عطيه ليها هنا بتي تي سي. دونك البري داكيزيسيون اور تاكس وعطيه ليها بتي تي سي. دونك شنو كندير؟ كنشدو البري داكيزيسيون تي تي سي هو 300,000 غنقسمو على 1.2 باش نحولو للاور تاكس. ها هو كنزيدو ليه لي فري ولكن لي فري كيتزادو بالاور تاكس. يعني كتلاحظوا الفري الاول 90,000 درهم عطيه ليا بالاور تاكس. دونك خاصو يتحسب لي فري دانستالاسيون تي تي سي عفوا لان 60,000 درهم حتى هي معطيه بتي تي سي. دونك حتى هي خصني نحولها بالاور تاكس حتى هي غنقسم على 1.2. دونك 60,000 درهم لا 1.2 تتحول لاور تاكس زائد لي فري اللي بقاو هما لي فري دو ترونسبور. لي فري دو ترونسبور اللي هما 20,000 درهم. فري دو ترونسبور 20,000 درهم. دونك هادي غتحسب بحال هكا 20,000 درهم. دونك 20,000 درهم هادي ماشي تي تي سي ار اور تاكس. دونك الا جينا حسبنا هادو دونك غنلقاو لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين اور تاكس غتساوي ليا 320,000 درهم. دونك هادي هي لا فالور دوريجين اور تاكس 320,000 درهم. دونك نشوفوا الاجوبه الصحيحه. دونك الجواب الصحيح هو 320,000 درهم هو. دونك الجواب الصحيح هو هو 320,000 درهم. دونك هادي لو كو داكيزيسيون هي لا فالور دونطري. لو كو داكيزيسيون هاد لو كو داكيزيسيون هي لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري ولا اكسيتيرا نفس التعبير. دونك دابا نشوفوا لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لوبيراسيون هادي كيفاش كتكون هادي. المهم كنجيو كنحسبوا لها التي في ديالها. التي في كنشد هذا كنضربو في 20%. دونك كنشدو 320,000 كنضربوها في 20%. ضربنا في 20% تخرج ليا التي في كتساوي 64,000. كونطابيليزاسيون شنو شرينا؟ شرينا انستالاسيون تكنيك. ها هي انستالاسيون تكنيك
عندنا التيفيا غتكون ايطا تيفيا récupérable sur immobilisation لان هذه immobilisation او الموين دو بايمون اكريدي دون 8 موا. ها هي اكريدي دون 8 موا. ها هي اكريدي دون 10 موا. دونك عندي لو كون ديال ديت سيغ اكيزيسيون دي immobilisation ديت sur acquisition d'immobilisation الكونترا باين. دونك هادو بالنسبه لي مونطون. هاد الانستالاسيون تكنيك غتدخل بالفالور دوريجين اور تاكس اللي هو 320,000 درهم. تيفيا 64,000 درهم. وبالنسبه اللي ديت لاصوم ديالهم هو 300 و تي تي سير 384,000 درهم. دونك غنجيو نجاوبو على الكيستيون 10. Donc pour enregistrer l'acquisition de l'installation technique au 10/6/2017 donc شنو كنديرو؟ دونك قلنا كنديبيتيو الكون ديال الانستالاسيون تكنيك 320,000 درهم. دونك ها هنا ما كايناش ديك 320,000 درهم. علاش 320,000 درهم؟ ها هو الجواب الصحيح هو سي. كتلاحظوا ها هو سي. كنديبيتيو انستالاسيون تكنيك 320,000 درهم ايتا تيفي ريكوبيرابل سيغ ايموبيليزاسيون باغ 60,000 درهم او ديت سيغ اكيزيسيون 384,000 درهم. دونك الجواب الصحيح سي. دابا نشوفوا الكيستيون سويفونت. قال لك لا سيسيون دي تي في بي s'enregistre TVP session ديال لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. ها هو هاد لوبيراسيون الاخيره لو 27/2017 سيسيون دو 50 TVP X au prix unitaire de 140 درهم باغ شيك بونك. باعوا 50 TVP ب prix unitaire de 140 درهم باغ شيك بونكير. دونك كيفاش كنخدموا لي تي في بي؟ كيفاش كتخدموا لي تي في بي؟ لي تي في بي معروفين انهم اول حاجه خصني نعرف واش عندي شارج نت بيرت ولا عندي برودوي نت كاع. دونك اول حاجه نحسبوا البري دو سيسيون. البري دو سيسيون شنو هو؟ شحال بعنا ديال لي تي في بي؟ بعنا 150 تي في بي. 150 واحد عفوا بعنا 50 ماشي 150 بعنا 50 ب 140 50 في 140 بعنا 50 140 دونك كتساوي 70,000 درهم. 50 في 140 كتساوي 70,000 درهم. دونك هذا هو الثمن ديال البيع 70,000 او ماشي 70,000 درهم ديزولي 7,000 درهم غلط 7,000 درهم. دونك باش نعرفوا واش عندنا كاع ولا بيرت خصني نحسب لا فالور دوريجين ولا فالور داكيزيسيون ديال 50 اكسيون اللي بعنا هاد 50 تي في بي. دونك كنضرب 50 في لا فالور باش تشراو دوريجين. دونك راه ما كاينش شي معطى اللي كيبين لي بانهم شحال تشراو ولكن كتلاحظوا هنا ها هما نجيو لهاد الطابلو هذا تي في بي اكس شحال 30,000 تي في بي. قال لك لو نومبر دي تيتر اكس اي دو 200. دونك الا شدينا 30,000 قسمناها على 200 شحال كتعطينا؟ عطاتينا دونك 30,000 الا قسمنا على 200 عطاتينا 150 درهم. يعطينا 150 درهم. يعني شنو كتعني 150 درهم؟ يعني ان لا فالور داكيزيسيون ديال يونيتير ديال تي في بي هو 150 درهم. لان دابا 30,000 درهم راه فيها ديال 200 اكسيون كلشي. حنا بغينا الثمن باش تشراو باش نديرو الثمن اللي تشراو غنشدو 30,000 نقسموها على 200 دونك عطينا 150 درهم. دونك باش نكالكيلي لا فالور دوريجين غنشد 50 نضربها 150 عطاتيني 7,500. دونك باش نعرفوا كاع ولا بيرت ديما كنشدو البري دو سيسيون 7,000 ناقص لا فالور دوريجين 7,500 كيعطينا موا 500. دونك ناقص يعني هذا اش يعني بيرت يعني شارج نت. شارج نت من بعد كنديروا لا كونطابيليزاسيون ديال لي شارج نت. لو كا ديال لي شارج نت دونك لو كا ديال لي شارج نت دونك كنديبيتو الموين دو بايمون هو باغ اكزومبل لا بنك. لا بنك كيدخل توجور بالبري دو سيسيون اللي هو 7,000. عندنا شارج نت دونك شارج نت sur session de TVP هذا هو الكونت وكنديرو في الكريدي تي في بي. دونك هذا كيدخل بداك البيرت اللي هو 500 درهم
وبالنسبه للتي في بي راه كندخلوا بالفالور دوريجين ديال هاد التي في بي اللي تباعوا الكونتيتي اللي تبعت هي 7500 دونك مفهوم. دابا نمشيو نجاوبوا على الكيستيون كونسيرن هاد لي تي في بي. دونك لا سيسيون دي تي في بي سون ريجستر قلنا كنديبيتيو لا بنك دونك اون ديبيت لا بنك ب 7000 شارج نت ب 500 و تي في بي ب 7500. دونك ها هو الجواب ا ديريكتوم بوجينا لقينا الجواب ا 7500 مفهوم. D'abord, une question 2 pour le règlement du client. D'abord, tableau du client. Les clients. Donc, les clients. Pour le règlement du client 1. Le client 1, خلصنا في le 25/10/2017. D'abord, في الرèglement ديالو شنو كنديرو؟ دونك راه كنديبيتيو لا بنك وكنكريديتيو اش؟ كنكريديتيو هذيك الكليون اصلا هو كليون دو تو اي ليتيجو لان هادو شنو هما ايطا دي كليون دو تو. دونك كونطابيليزاسيون ديالو عندي بيتي لا بنك هو اصلا ماشي كليون عادي وراه كليون دو تو اي ليتيجو. دونك كنكريديتي كليون دو تو اي ليتيجو. دونك المونطون هو هاد البايمون ديالو 6600. دونك هذه الطريقه باش كنديروا هذا الجواب هذا. دونك نجاوبوا عليه. Donc, pour le règlement du client, donc on débite la banque et on crédite client de taux et litigieux. Donc, on débite la banque 9600 et on crédite client de taux et litigieux 9600. En cas de cession de TVP, donc à la question de cours, en cas de cession de TVP, on annule la provision relative au nombre de titres cédés. On doit constater le résultat de la cession plus ou moins valeur. On annule la totalité de la provision constatée. On débite la VNA des immobilisations financières cédées. Donc, هنا الجواب الصحيح هو A و B. A و B هما صحاح. A et B. لأن في الكا سيسيون ديال تي في بي كان خصنا ضروري نانيلو لا بروفيزيون ريلاتيف او نومبر دي تيستر سيدي اللي هي كونستاتيف ان موان زا. ديك البروفيزيون القديمه خصها تانيلا ولكن البروفيزيون غير ديال النومبر اللي تباع. دونك بالنسبه لدي اون دوا كونستاتي لو ريزلتا دو لا سيسيون بلي او موان فالي بحال اللي درنا هذا. الا كان موان فالي شارج نت الا كان بلي فالي راه برودوي نت. دونك الاجوبه الصحيحه هما ا اي بي. دابا نشوفوا كيستيون سويفونت. هو لو طو دامورتيسمون دي ماتريال اوتياج. ماتريال اوتياج قلنا انهم امورتي لينيورمون دو 5 ans. نحسبوا لامورتيسمون لينيير. لامورتيسمون لينيير راه ساهله كيفاش كتحسب لامورتيسمون لينيير. راه كنشدوا اني 1 على 5 مضروبه في 100 كتعطيك 20%. هذا هو الجواب الصحيح. دونك الجواب الصحيح هو بي. دابا نحسبوا لا دوتاسيون aux amortissements de l'installation technique. دونك دابا نحسبوا l'amortissement ديال l'installation technique. لا دوتاسيون d'amortissement de l'installation technique. ولكن حنا كنتكلموا على هاد لا دات اللي حنا فيها. حنا في 2017 يعني خصنا نحسب لا دوتاسيون ديالها في 2017. دونك لقينا ان لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين 320,000 درهم هو تشرى فاش في 10/6 ولكن لا ميز اون سيرفيس ما كانت حتى ل 10/7. ديما راه كنبدا الكالكيل ديال لامورتيسمون من لا دات دو لا ميز اون سيرفيس ماشي من لا دات داكيزيسيون من لا دات دو لا ميز اون سيرفيس. دونك حنا عندنا لا فالور دوريجين كتساوي 320,000 درهم. ديما كنشد اوغتاكس في الكالكيل ديال لامورتيسمون. هو لا دات دو لا ميز اون سيرفيس كانت في 10/7/2017. دونك عنده لوطو هو 20%. ولا قال لي لا دوتاسيون دامورتيسمون راه ديال 2017 اللي قال لي يحسب. دونك الانويتي ديال 2017. دونك هو في 2017 شحال من شهر بقى عندنا؟ راه من شهر 7 حتى شهر 12 يعني 6 موا 6 شهور. يعني نحسب الانويتي ديال 6 شهور. دونك شدو لا فالور دوريجين 320,000 درهم. هذا راه كونستون نضربها في 20% ونضربها في البروراتا تومبوري هي 6 على 12. دونك عطاتيني غتخرج لنا كتساوي 32,000 درهم. 32,000 درهم. دونك هذه هي لا دوتاسيون دامورتيسمون 32,000 درهم. يعني الجواب الصحيح هو الجواب. دونك كتساوي كيسيون نيميرو 15 هو ا. هي 32,000 درهم ا.
دابا لا دوتاسيون aux amortissements des matériels et outillage. حسبوا لا دوتاسيون d'amortissement des matériels outillage. دونك ماتيريال اوتياج راه نجبدوه من الطابلو. ها هو ماتيريال اوتياج عطانا لا فالور دوريجين ديالو 320,000 درهم. قال لك لان il s'agit d'une machine acquise et mise en service le 1/1/2015 اي عطانا لامورتيسمون ديالهم اللي هي 80,000 درهم. 80,000 درهم. دونك اش كتلاحظوا هذا بالونس افون انفونتير. شنو كيعني لا بالونس افون انفونتير؟ يعني انها 80,000 درهم راه ديال لو 31 12 2016 سيرتو لامورتيسمون. 80,000 درهم راه خاصه لو 31 12 2016 2016. يعني هو امتى تشرى؟ تشرى في لو 1/1/2015. يعني انها 80,000 درهم راه من لو 1/1/2015 جوسكا لو 31 12 2016. يعني شحال؟ ديال عامين، ديال 2 زاني، ديال 2 زاني. يعني 2 زاني بالحساب 12 شهر 12 شهر. يعني هو هذا عنده امورتيسمون لينيير. دونك اوتوماتيكمون لينيير كنعرفوا ان لينيير توجور لانويتي كتكون مساويه. مثلا 12 شهر الانويتي ديال 12 شهر كتكون مساويه. باش تفهموا مزيان نشرح لكم. دونك حنايا عندنا 80,000 درهم. قلنا 80,000 درهم راه هي لانويتي ديال 2015 والانويتي ديال 2016 لانه سي ان كوميل. دونك حنا عندنا امورتيسمون لينيير. حنا كنعرفوا ان امورتيسمون لينيير راه هذه ديال 2012 12 شهر وهذه حتى هي 12 شهر عام كامل. نعرفوا ان بالنسبه للانويتي لينيير توجور هذيك لا دوتاسيون دامورتيسمون ديال العيمان كتكون مساويه. يعني ان الانويتي ديال 2015 غادي تساوي الانويتي ديال 2016. يعني نزيد هذه نقسم على جوج. نقسم على جوج يعني ديال كل عام هو 40,000 درهم. دونك اوتوماتيكمون بالنسبه ديال 2017 راه هي كتساوي 40,000 درهم لان لينيير راه جميع لي زانويتي راه كتكون كونستون كتبقى كونستون. يعني شحال كتساوي الانويتي ديال لا دوتاسيون دامورتيسمون دي زانستالاسيون تكنيك هي 40,000 درهم. دونك ها هو الجواب هو بي 40,000 درهم. دابا نحسبوا لا دوتاسيون aux amortissements des matériels de transport. نشوفوا الطابلو باش نبداو matériel de transport. pour le matériel de transport عطينا ان لا فالور دوريجين ديالو 180,000 درهم وعطينا بان لامورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور 171,000 درهم. دونك حتى هي دي ميم شوز. هذه راه ديال لو 31 12 2016. دونك قال لك il s'agit d'une voiture utilitaire acquise et mise en service le 1/4/2016. Le 1/4/2016. مفهوم ياك؟ durée d'amortissement 5 ans. دونك هي لا ميز اون سيرفيس ديالها كان من لو 1/4/2016. دونك هذا راه 170,000 درهم راه كوميل دامورتيسمون. دونك غنكتب لكم باش تفهموا. دونك هاد 171,000 درهم راه كتمثل كوميل دامورتيسمون. هاد الكوميل من لا دات اللي داروا لا ميز اون سيرفيس. يعني من لا دات دو لا ميز اون سيرفيس اللي كانت في لو 1/4/2012. دونك من le 1/4/2012 jusqu'à H jusqu'à la date ديال l'inventaire. قلنا avant inventaire ديال jusqu'à le 31/12/2016. علاش؟ لان عندنا avant inventaire. قال لك لا durée de vie 5 ans. الا جينا مثلا بغينا نديرو طابلو دامورتيسمون بلون دامورتيسمون غنقسمو السنوات. دونك عندنا 5 ans يعني 2012 فيها شهر 4 يعني فيها 9 شهور. دونك 2013 2014 2015 2016. دونك شحال بقات من شهر باش يسالي لا ديغي دي في؟ بقات دونك 2017. ولكن 2017 غيبقاو فيها اش؟ غيبقاو فيها غير 3 موا لان لا ديغي دي في 5 3 موا. دونك يعني اش؟ شنو كيمثل توجور؟ دونك 3 موا. هنا الطريقه سهله باش نديرو. دونك شحال يعني داكشي اللي بقى لي داك لا دوطاسيون دامورتيسمون اللي كاينه في 2017 شنو كتمثل؟ كتمثل هذاك الفرق بين الفالور دوريجين والكوميل دامورتيسمون. لا فالور دوريجين ولا كوميل دامورتيسمون. ولا بعباره اخرى شنو هو لا دوطاسيون دامورتيسمون ديال 2016؟ هي الفي ان ا de la fin d'exercice ديال 2016. الفي ان ا ديال 2016. باش نحسبوا الفي ان ا ديال 2016 غنشدوا لا فالور دوريجين ديال هاد لي هادي 180,000 درهم ناقص هاد الكميل اللي عطانا 171,000. دونك يعطيني 9,000 درهم. هذه الطريقه الاولى.
الطريقه الثانيه اللي ما عرفش هاد الطريقه اللي شرحت يشد يحسب لانويتي ديال 3 موا، يعني يشد لا فالور دوريجين 180,000 درهم، قال لك هو امورتي 5 يعني 20%، وغيضربها في 3 على 12 اللي تخرج لي 9000 بحال بحال. خدموا بهاد لا ميثود ولا خدموا بهاد لا ميثود. دونك شحال كتساوي لا دوطاسيون؟ 9000. دونك 9000 هي السي. Donc, pour régulariser la situation douteuse de la partie irrécouvrable de la créance client 1 est comptabilisée comme suit. Donc, غنمشيو دابا للطابلو ديال لي كريونس نشوفوا كريونس 1. لو كريونس 1 شنو نديرو ليه في لا كونطابيليزاسيون ديالو كريونس 1. دونك كريونس 1 ندرسو هاد الكليون 1. قلنا الكليون 1 كان عنده واحد الكريونس ديال 12000 درهم. 12000 درهم. دونك كانت عنده 12000 درهم. دونك كنا نشوفو نبداو ب 2016. دونك كان الكريونس 12000 درهم ياك، هو اصلا كليون دو تو اي ليتيجيو، ولكن كانت عندي واحد البروفيزيون ديال 6000. دونك يعني ان في 2016 كونطابيليزينا اش؟ درنا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كريونس دو لاكتيف سيركيلون ب 6000. وكريديتينا اش؟ كريديتينا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي حتى هي ب 6000. هذه لا كونطابيليزاسيون ديال البروفيزيون ديالو بالنسبه ل 2016. هذا في الدي بي وهذا في الكريدي. جينا في 2017 قال لك دار واحد الريغلومون، يعني ان الكريونس تي تي سي شنو كيساوي ولا اش كيساوي عندنا؟ هو الكريونس الاول كنا كنتسالو 12000 درهم، خلصنا 9600. دونك شحال بقينا كنتسالو؟ بقينا كنتسالو 2400. دونك جا قال لي ان السولد اي ريكوفرابل، يعني هاد 2400 راه بيرت عندنا حنايا، صافي ولات بيرت. دونك يعني شنو كنديرو؟ اول حاجه خصنا نديرو لا كونستاتاسيون دو بيرت، كنديرو بيرت sur créance irrécouvrable وكنديبيتي état TVA facturé وكنكريديتي اش؟ كليون دو تو اي ليتيجيو، لانه كليون دو تو اي ليتيجيو هذا راه ديجا ترو كلاسا. دونك هذه هي اول حاجه. دونك لو مونطون هنا كنديرو هذا اور تاكس، هذه راه تي تي سي، كنشد هذا كنضربو في 20% باش تعطينا اور تاكس. دونك اور تاكس تعطينا 2000. دونك هنا كنديرو 2000. هذه راه هي التي في، التي في الفرق بين التي تي سي والاور تاكس 400. وكليون دو تو ليتيجيو هي 2400 اللي خصنا هاد 2400. من بعد هو راه ديجا كانت عليه واحد لا بروفيزيون من قبل، هاد لا بروفيزيون خصها تانيلا. باش تانيلا بروفيزيون 6000. دونك كنديبيتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي وكنكريديتي الكون ديال reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. Donc le montant اللي كنديرو 6000. دونك مفهوم 6000. دونك نمشيو نجاوبو على لا كيستيون 18. Donc pour question 18 la bonne réponse قلنا كنديبيتيو الكون ديال بيرت سير كريونس اي ريكوفرابل 2000 ايتا تافي 400 وكليون دو تو اللي تيجيب 2400. دونك الجواب هو كتشوفوا الجواب صحيح هو هو اللي باين صحيح. ايتا تافي فاكتور، اما هادشي الاخر راه خطا. Question 19 concerne le client 2. غنمشيو دابا ندرسو لي كليون 2. لو كليون 2 كنا كنتسالو واحد لا كريونس. دونك واحد لا كريونس 16800. دونك تي تي سي 16800. اجي نحسبوا ليه الاور تاكس. حنا كنتسالو بالاور تاكس. الاور تاكس غنشد هادي غنقسموها على 1.2. الا قسمنا على 1.2 عطيني 14000. دونك في 2016 كانت عليه واحد لا بروفيزيون ديال 5600. يعني الكونطابيليزاسيون بور 2016 شنو درنا؟ ديبيتينا دوتاسيون اكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كريونس دو لاكتيف سيركيلون وكريديتينا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي. المونطون اللي درنا هو ديال 5600 ديال لا بروفيزيون. دونك 5600 مفهوم.
جينا في 2017 فهو ما دار لا ريغلومون لا والو، يعني بقى الكريونس ديالو ثابت، بقى نيت 5 هذا المونطون بقى هو. قال لك بورتي لا بروفيزيون ا 60%، بروفيزيون ولا 60%، يعني نحسبوا البروفيزيون بور 2017، نحسبوا البروفيزيون. بروفيزيون كيفاش كتحسب؟ نشدو اور تاكس، ديما البروفيزيون كتحسب على الاور تاكس 14000 نضربوها في 60%. دونك الا ضربناها في 60% غتعطينا 8400. 8400. دونك هنا غادي يكون عندنا واحد لا رياجيستومون. رياجيستومون هي شناهي؟ هي لا بروفيزيون جديده 8000. امتى كندير لا رياجيستومون؟ لا رياجيستومون كتكون من تجي واحد العام كتلقاو بروفيزيون وديجا العام فات راه ديجا كانت واحد لا بروفيزيون اخرى، دونك خصنا نديرو لا رياجيستومون واش زادت ولا نقصات ولا تانيلات. دونك 8400 ناقص 5600، دونك اش تخرج لنا؟ تخرج لنا 2800. دونك خرجت لنا موجبه. يعني شنو؟ يعني غادي نديرو اوغمونطاسيون، يعني دوطاسيون هي لي كريتير اللي كنديرو في الدوطاسيون، كنديرو نفس لي كريتير ديال كونستاتاسيون، دوطاسيون d'exploitation aux provisions pour dépréciation de créances de l'actif circulant. On fait le crédit provision pour dépréciation du client et compte rattaché. Le montant اللي عنديرو هو هاد 2800. 2800 مفهوم؟ 2800. دونك نشوفو نجاوبو على لي كيستيون. دونك قلنا بالنسبه لا ريجستومون بور 2017 حنا كنتكلموا على 2017 بيان سيغ، حنا اصلا في 2017 في ليكزيرسيس كنتكلم على 2017 قلنا لاغمونطاسيون، قلنا كنديبيتيو الكونت ديال دوطاسيون ديكسبلوطاسيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركينو ب 2800 وكنكريديتيو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون يكون راتاشي ب 2800. دونك الجواب الصحيح هو بي. ها هو داكشي اللي عندنا بي هو الجواب الصحيح. بقى لنا اخر كيستيون كونسيرن pour réajuster la provision pour dépréciation des TVP on dit شنو غنديرو؟ دونك هادي ركزوا معايا مزيان، راه شويه مخربقه هادي. دونك الى جينا للطابلو كنلقاو ان هاد لي بروفيزيون ديجا عندهم واحد شنو عندهم واحد لا دوطاسيون، واحد لا بروفيزيون ديال 4000. هاد البروفيزيون ديال 4000، ولكن هاد البروفيزيون ديال 4000 كونسيرن اش؟ لان عندنا بالونس افون انفونتير. يعني هاد لا بروفيزيون اللي كتساوي 4000 راه خاصه باش؟ بلو 31/12/2016. لو 31/12/2016 مفهوم؟ لو 31/12/2016 حنا عرفنا بان 51 سهم تباع، 51 سهم راه ديجا تباع، مفهوم؟ 50 سهم تباع. دونك شحال بقى عندنا؟ هما في النومبر دي زاكسيون قال لك 200، ها هما 200 اكسيون، 51 تباعت، ها هي 50 تباعت. دونك شحال بقاو عندنا؟ 150. يعني ان هاد 4000 راه داخله فيها حتى ديك 50. 4000 راه ديال هاد 4000 راه ديال 200 تي في بي كلشي، ولكن واحد 50 راه مشات. 50 شنو كتمثل في 200؟ 50 كتمثل الربع، يعني ان واحد 1000 درهم من هاد لابروفيزيون راه تانيلات. دونك شحال بقات في لابروفيزيون؟ بروفيزيون بقات فيها 3000. هذا بوغ 2016، 3000 اللي بقات 2016 بقات فيها 3000 ديال لابروفيزيون. دونك مفهوم؟ ها لابروفيزيون ديال 2016 بقات فيها 3000 لان تانيلات واحد 1000 درهم ديال لابروفيزيون ديال 50 سهم اللي تبعت. دابا نشوفوا 2017 شنو وقع فيه. 2017 قال لك لو كور او 31/12/2017 هو 120 درهم للسهم، 120 درهم للسهم. ولا شحال بقى عندنا من سهم؟ بقى عندنا 150 ولا بقات عندنا 150 سهم اللي بقات عندنا. دونك يعني شنو غنديروا؟ خصنا نحسبوا لا بروفيزيون. دونك بقات عندنا 150، دونك لا فالور دوريجين، ولكن ديال 150 اللي بقات عندنا 150 قلنا حسبنا، راه حسبت انا لا فالور دوريجين لقيتها 150. دونك يعني 100 نضربها في 150، ضربتها الى نضربها في 150 عطيني 22500. دونك غنجيو نحسبوا لا فالور اكطويال بالنسبه ل 2017، ولكن غير ديال 150 سهم اللي بقاو 150 غنضربوها. قال لك لا فالور لو كور هو 120 درهم، دونك الا جينا حسبناها تعطيني 18000 درهم. دونك لا بروفيزيون بالنسبه ل 2017
شنو كتساوي؟ هي لا فالور اكشيال، لا فالور دوريجين موان لا فالور اكشيال، يعني 22500 ناقص 18000. دونك شحال كتعطينا؟ عطاتينا 22500 ناقص 18000 عطاتنا 4500. دونك دابا راه نحسبوا لا رياجيستومون بحال اللي درنا قبيل. لا رياجيستومون يعني راه كاينت بروفيزيون من قبل، ديما البروفيزيون الجديده 4500 ناقص البروفيزيون القديمه راه هي 3000. دونك يعني شنو؟ عندنا 1500. دونك يعني عندنا اوغمونطاسيون 1500 بلس، يعني اوغمونطاسيون. بالنسبه للاوغمونطاسيون كيفاش كتكون لا كونطابيليزاسيون ديالها؟ كنديبيتيو الكون ديال دوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي، وكنكريديتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. دونك لا فالور المونطون اللي كنديرو هو ديال الاوغمونطاسيون اللي هو 1500. حتى هنايا كنديرو 1500. مفهوم؟ دابا نجيو نجاوبو على السؤال. Bien, donc nous avons pour réajuster la provision pour dépréciation des TVP, nous avons débité le compte de dotation aux provisions pour dépréciation des TVP à l'information, quand il dit provision pour dépréciation des TVP à l'information. Donc le jawab الصحيح هو B. هي dotation débit dotation aux provisions pour dépréciation des TVP à l'information, on crédite provision pour dépréciation des TVP à l'information. Donc هذا هو الجواب الصحيح. دابا نكون ساليت لكم الاكسبليكاسيون ديال هذا ليكزامان. نتمنى انكم استفدتوا منه، ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في الامتحانات ديال الرطرباج. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست. رمضان كريم للجميع، ونتمنى لكم التوفيق باذن الله تعالى.